لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. لقد قص الله عز وجل لنا القصص في القرآن لأخذ العظة والعبرة من هذه القصص والأخبار، فقال المولى جل وعلا: لقد كان في قصصهم عبرة. نعم أيها المؤمنون، إن في قصص الأنبياء والسابقين والأولياء عبرة لنا نأخذ منها الدروس والعبر، ونستلهم منها مواقف عظيمة في الحياة تبين لنا كيف يكون الأنموذج الحق في تعامل العبد مع ربه سبحانه وتعالى. وإن من قصص القرآن التي أبدى فيها ربنا عز وجل وأعاد في آيات كثيرة، بل خص لها سورة، هي قصة نوح عليه أفضل الصلاة والسلام. ففي القرآن وردت هذه القصة في سورة الأعراف، وفي سورة يونس، وفي سورة هود، وفي سورة الأنبياء، وفي سورة المؤمنون والشعراء والعنكبوت والصافات وسورة القمر. وجعل الله عز وجل سورة كاملة في القرآن تحمل اسم نبي الله نوح عليه أفضل الصلاة وأتم السلام. سنقف يا رعاكم الله وقفات مع قصة نوح عليه السلام نأخذ منها الدروس والعبر، كيف لا وقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم عن تلكم العلاقة العظيمة بين أمة محمد صلى الله عليه وسلم وبين نوح عليه السلام. يوم القيامة يقول الله عز وجل لنوح عليه السلام: هل بلغت الرسالة؟ فيقول: نعم يا رب. فيقول لقوم نوح: هل بلغكم؟ فيقولون: لا يا رب. فيقال لنوح عليه السلام: من يشهد لك؟ فيقول عليه الصلاة والسلام: أمة محمد. فذاك قول الله عز وجل: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. عاش الناس قبل نوح عليه السلام ب10 قرون على توحيد الله عز وجل، فجميع الأنبياء والمرسلون دعوتهم إلى أن يفرد العباد ربهم بالوحدانية لله عز وجل. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وما بعث الله عز وجل نبيا من أنبيائه إلا ليقول لقومه: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فتوحيد الله أعلى مقامات العبودية، وإفراد الله عز وجل بالوحدانية من أفضل ما تقرب به العباد إلى ربهم سبحانه وتعالى. بل إن الأعمال بلا توحيد وبلا عبودية لله عز وجل فهي هباء منثور، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقد قال سبحانه وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. يقول ابن عباس: حبر الأمة وبحرها وحبرها رضي الله عنه وأرضاه وترجمان القرآن، كان بين آدم ونوح عليه السلام 10 قرون. كان بين آدم ونوح 10 قرون كلهم على التوحيد. ثم أتى رجال صالحون وهم ود وسواع ويغوث ويعوق ونسرا، كانوا عبادا لله عز وجل. فلما ماتوا أوحى الشيطان إلى الناس وتصور لهم بصورة إنس أنكم لو نصبتم صورا وتماثيل في أماكن عبادتهم. من أجل ماذا؟ ما الحكمة في ذلك؟ هل يقول لهم من أجل أن تشركوا بالله؟ لما استجاب أحد إلى ندائه، ولكنه قال لهم: حتى إذا رأيتموهم تذكرتم العبادة فنشطتم لأداء العبادة لله عز وجل. ففعلوا ذلك. ثم زين لهم الشيطان
أن يجعلوا تماثيل في منازلهم، فجعلوا تماثيل على هيئة ود وسواع ويغوث ويعوق، فكل عبد صنما من هذه الأصنام. فلما طال عليهم الزمان ونسي العلم عبدت من دون الله عز وجل. ولهذا أيها المؤمنون، هؤلاء القوم ومشركو مكة لم يكونوا يعبدوا هذه الأصنام عبادة يرون أنها هي التي تخلق وترزق من دون الله، لكنهم يجعلونها واسطة ووسيلة بينهم وبين الله عز وجل، كما قال ربي سبحانه وتعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. ولقد أبان الله عز وجل عن عبادة قوم نوح لهؤلاء الأصنام، فقال سبحانه وتعالى: وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. تقول أم حبيبة رضي الله عنها لرسول الله صلى الله عليه وسلم تخبره عما رأته في أرض الحبشة، فتخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنها رأت كنائس عظيمة وفيها صور وتماثيل، فقال صلى الله عليه وسلم: أولئك إذا مات فيهم الرجل العظيم بنوا على قبره مسجدا. قال صلى الله عليه وسلم: أولئك شرار الخلق عند الله. ومن هنا نعلم يا عباد الله حرص الشريعة على سد أي باب يوصل إلى الشرك بالله عز وجل. بعث الله سبحانه وتعالى نوحا إلى قومه يقول لهم: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. دعاهم إلى الله عز وجل ليلا ونهارا وسرا وجهارا، فما كان جوابهم إلا أن قال: يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. ثم قال عليه السلام: قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا، وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم حتى لا يصل إلى جوفهم شيء من كلام الله. وأيضا هو تهكم وسخرية بنوح عليه السلام حتى يتوقف عن إبلاغ الدعوة وإيصال الكلمة إلى الناس جميعا. جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا، ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا. جرب كل أنواع الدعوة وكل الوسائل المتاحة التي من خلالها يوصل كلمة الحق إلى الناس جميعا، لكنهم أعرضوا واستكبروا وابتعدوا عن منهج الله ومنهج رسوله عليه الصلاة والسلام. وفي هذه الأثناء بدأ الحوار مع قومه، فقالوا له: قال الملأ من قومه: إنا لنراك في ضلال مبين. قال: يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. وقالوا له: ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك إلا بشرا مثلنا. ثم طلبوا منه أن يطرد الناس من حوله وهم الضعفاء والعبيد. قال: يا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ويستمر نوح عليه السلام يدعو قومه إلى الله عز وجل 950 عاما، 1000 سنة إلا 50 عاما، كما قال الله عز وجل. يدعوهم إلى الله، يرشدهم إلى الوحدانية لعبادة الله عز وجل، لكنه وجد آذانا صما وقلوبا غلفا، فكان الناس يتواصون فيما بينهم ألا يستمعوا إلى نوح عليه السلام،
وإذا بلغ الابن منهم فإنهم يقولون له إياك أن تستمع إلى نوح. ثم بعد ذلك كان من وصية أحدهم إذا مات لقومه وأبنائه ألا يتبعوا نوحا عليه السلام على دينه. الله أكبر، ما أشد الإعراض وما أعظم إعراضهم عن الله عز وجل، حتى قالوا له يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم. فاستمر نوح عليه السلام يدعو الناس إلى دين الله عز وجل، لم يجد من يستمع إليه. وهكذا الداعي إلى الله يجب أن يبلغ كلمة الله، يجب أن يتخذ من الوسائل ما يعينه على الوصول إلى الناس، لكنه إذا لم يصل إليهم فعلى المرء أن يسعى إلى الخير جهده وليس عليه أن تتم المقاصد، إن عليك إلا البلاغ، وهذا هو ديدن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. فلما بلغ بنوح عليه السلام مبلغا عظيما لجأ إلى رب العالمين واستغاث الله سبحانه وتعالى، فقال عليه السلام قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا، وقال ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون، وابتهل إلى ربه فقال وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. وهنا تحين ساعة الحقيقة، فيأمر الله عز وجل نوح عليه السلام أن يصنع الفلك وأن يصنع تلك السفينة العظيمة في عرض الصحراء. فقال الله عز وجل فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا، فإذا جاء أمرنا وفار التنور خرج الماء من الأرض، فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. يقول المفسرون إن نوحا عليه السلام دعا الله عز وجل عليهم فاستجاب الله دعاءه، فقال الله ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون، فإذا رأيت عذابهم رأي عين فلا تخاطبني فيهم ولا تجادلني في أمرهم ولا تدعو لهم. قال الله عز وجل ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. يصنع السفينة في وسط الصحراء ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، فقال لهم إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. فلما جاء أمر الله، واستمع إلى التعبير القرآني، يقول الله حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور هي الأرض، وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم. قال الله محذرا إياه ولا تخاطبني في الذين ظلموا، قال إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. 950 عاما وهو نبي من أنبياء الله، يوحي الله عز وجل إليه بالوحي ويؤيده بالرسالة، فكم عدد الذين ركبوا معه في السفينة؟ 950 سنة وهو يدعو الناس إلى لا إله إلا الله، فكم الذين استجابوا معه؟ قال بعض العلماء لم يستجب معه إلا 4، وقيل لم يستجب إلا 12، وأكثر عدد ذكره العلماء على خلاف بينهم أنهم 80 رجلا وامرأة. 1000 سنة إلا 50 عاما ولم يؤمن معه إلا هذا العدد القليل،
ولهذا قال الله عز وجل ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. فلما جاء أمر الله وإذا بنوح عليه السلام ينادي ابنه قال يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم فأدركه الموت فكان من المغرقين. قيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. نعم يا عباد الله، إنه الصراع بين الحق والباطل، بين الخير والشر، بين الظلم والعدل، بين الشرك والتوحيد، لكن الله عز وجل يجعل العاقبة للمتقين ويجعل النصر حليفا للمؤمنين. إن المؤمنين قد يصيبهم من الضر واللأواء والكروب الشيء العظيم، لكن الله عز وجل يجعل العاقبة والتمكين لهم. وتأملوا يا رعاكم الله في خبر نوح عليه السلام ومن معه من الفئة القليلة، إلا أن الله عز وجل نصره وأعزه وجعل كلمته هي الباقية وجعل نسله هم الباقين، كما قال الله سبحانه وتعالى وجعلنا ذريته هم الباقين. فالعاقبة للمتقين والخير والنصر لحزب الله المؤمنين، فكونوا من هؤلاء واعلموا أن النصر مع الصبر، واعلموا أن مع العسر يسرا، وكلما ضاقت الأمور كلما قرب الفرج، كما قال سبحانه وتعالى فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. قال ابن عباس رضي الله عنهما لن يغلب عسر يسرين. أسأل الله عز وجل أن ييسر أمورنا وأن يفرج كروبنا. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه وتوبوا إليه إن ربي رحيم ودود.